وجبال فينصب الخطوط ما يشق وعليه أفضل الصلاة والتسليم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد يا رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آل سيدنا محمد صلى الله عليه Cahayanya. يا حبيبنا النبي Yang menjelang Thank you.
Liatin apinya, Mak. Liatin. Ya, ya, banyu kak, banyu kak, banyu, banyu, banyu.